السلام عليكم، صباح الخير، صباح النور. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم ان شاء الله غنمشي نشوفوا واحد السيسان اللي كاين في هاد المنطقة هذه ديال بومسمار، منطقة بومسمار اللي هي قريبه للدوديات، وجات حدا l'hôpital محمد six. راه هو مكتب البيع. بالنسبة للناس اللي ما عارفينش المنطقة فين كاينه، راه داير لكم النعت، غنحطو لكم في الاخر ديال الفيديو باش تعرفوا exactement البلاصة فين كاين. هنا اكثرية كاينين فيلات كبار، وغادي نشوفوا ان شاء الله شنو كاين، la disponibilité اللي كاينه في هاد السيسان هادو. هي اصغر مساحة عندهم هي 321. غادي نخليكم هاد الارقام اللي كاينين في البيرو هنايا، ماشي هما اللي تواصلوا معاهم. غادي نخليكم رقم السيدة في صندوق الوصف، وهي غادي تعطيكم الثمن ديال البقعة. البقعة ما كتباعش بال mètre carré، المهم البقعة كتباع زعما كيديروا لها بحال un forfait. المساحة ديال 321، واحد الثمن très intéressant. تواصلوا مع السيدة وهي تعطيكم الاثمنه ان شاء الله. كيف ما كنقول لكم، الناس اللي كيقولوا لي علاش ما كتذكريش الاثمنه، ما كنذكرش الاثمنه حيت الناس ما كيبغيوش هاد الاثمنه يتحطوا في مواقع التواصل. ديما كنقولها لكم في les vidéos ديالي، وحتى يدخلوا ديما كل مرة كيدخلوا عندي des abonnés جداد، داكشي علاش كنعاودها لكم. بلاصة غزاله تبارك الله، وراه قريبه للدوديات، وفيها هنايا غير منطقة ديال الفيلات. هادو البقع، باينة هاد البقع ديالهم باينة، حيت هاد البقع ديالهم كاملين من هاد الجهة وعندهم من الجهة الاخرى. وكما قلت لكم اصغر مساحة هي 321 متر، ولكن راه كاين مساحات كبار، كبر من يعني 321 هي la plus petite، هي اصغر وحده. كنحاول نعطيكم les détails، ومع ذلك واخا كنعطي les détails كيجوني اسئلة اللي déjà عطيت عليهم des détails. هنايا غنخرجوا في واحد le projet، عرفتوا هذاك ال projet فيه c'était une résidence ب la piscine، هذاك déjà صورت هذاك le projet. منطقة زويونه. الشارع اللي من لهيها، الشارع اللي من جهة اخرى كيهبط طريق كازا. هاد الشارع من لهيها كيهبط طريق كازا، وحتى الشارع اللي من هنايا حتى هو تيهبط لطريق كازا. شنو بارك الله، كل مرة نشوف انا مساحة ايكيطال. هذا مسجد عائشة واللي قريب بزاف للمشروع الاراضي اللي وريتكم عاد دابا. هذا المسجد هذا قريب لهاد الاراضي. l'hôpital محمد six كيبان من هنايا. هذا هو مكتب البيع ديال هذيك البقع. غير هي حيت قربت صورت حتى قربت ليه، ولكن la vidéo اللي صورت فيها مشات لي هذيك la partie. خليتكم على خير وحتى شي فيديو اخر ان شاء الله، والسلام عليكم. ما تنساوش تشجعوا هذا le contenu هذا الا كيعجبكم باش يطلع ان شاء الله المحتوى ديالو. خليتكم على خير والسلام عليكم. غادي نوريكم. هذا سوق بالبكار داوديات. نوريكم الطريق ديال المشروع. سوق بالبكر، وغادي نمشيو ان شاء الله نيشان مع هاد الطريق. كنحاول نوريكم الطرقان اللي كيكونوا غاديين زعما ما فيهمش des complications، يكونوا le plus simple. هذا السوق بالبكر راه معروف هنايا في هذه المنطقة ديال الداوديات. ندوزو حدا مدخل رقم 2 هنايا، مدخل رقم 2 هي اللي غنشدو هاد ال chantier هذا. هذا شارع محمد السادس اللي فيه سبيطار محمد السادس، هو اللي غنمشيو معاه ان شاء الله نيشان. والمنطقة اللي غاديين لها منطقة بومسمار. هذا منطقة بومسمار هي قريبه بزاف لحي الاندلس، هي جاية قبل حي الاندلس. حي الاندلس تصورت لكم فيه، حطيت لكم فيه شي مشاريع. دابا هادو السيسان غنمشيو نشوفوهم ان شاء الله. غادي ندوز من حدا مساحة محمد السادس ونصورها لكم ونعاود نكمل شي شوية، ما بعيدش بزاف على سوق بالبكار. هذا مختبر التحليلات الطبية الرازي، وهذا l'hôpital محمد السادس. الدنيا عامرة، الله يشافي الجميع. اللي لقى صحيحته يقول الحمد لله الشكر لله. الدنيا عامرة بزاف. هذيك اللي كتشوف الفيديو دقيقة وتتقول لي فين جات هذا، فين جا هذا المشروع، اين بلاصة. انا كندير une vidéo ديال 15 دقيقة ولا هذا، هي كتجي تطرح عليك زعما السؤال زعما باش انتي تجاوبيها وصافي. هادشي اللي كاين. لا حول. غادي ندورو ان شاء الله هنايا هاد الدورة هادي محمد السادس، غندورو مع هاد laboratoire المنار، غندورو على يدينا اليمين هنايا. غادي نمشيو ان شاء الله في اتجاه هذا المسجد هذا عائشة. كاين هنا اكيطال، مستشفى الدولي ابن نفيس.